اختي هذه راه خديتها من السوق. ها نتوما والله الا هميزه. ها نتوما واحد الباكستاني تبارك الله كيجيب داكشي زوين البنات، وعنده بزاف ديال الانواع ديال هادشي. غير انا خديت هذه، عنده ديك اللعيبه اللي كتقشر التفاحه، وعندو عاوتاني المهم عنده داكشي زوين. شوفوا ها نتوما عرفتي ديالها، شحال نتوما ديال الخضره كتخرجها لكم كيف بغيتو. وعاد الكبيدات هذيك الطاسه ديال حيت هي الزاج، فهمتوا ديك الطاسه ديال الزاج. ها نتوما يمكن تدخلوها للفران. ها نتوما كيف ما كتشوفوا معايا، ها نتوما شوفوا عندها عده استعمالات. هادشي داكشي ديالها البنات، شوف مهمه البنات بخمسة اورو. ها نتوما ما عرفتي واش غادي يكونوا باقين عنده ولا لا. هادي غير حليتها قويله. هانتوما هادي زاج غير شويه نهرسوها صافي. هانتوما حليتها قويله ولكن راه ما حيدتش لها هادشي. شوفوا حيت انا ما حسب بنخدم بها عاد نحلها، فهمتوا. شوفوا باش ما يتوضرش داكشي علاش ما حليتهاش. هانتوما داكشي ديالها القطاعات، كلشي كيف لكم. ها نتوما ديك ديال شوفوا بطاطا، ها نتوما بزاف. ها هي كيفاش تكون، ها هو داكشي ديالها. غير بنشاركها معكم خمسة اورو البنات، تشينكو اورو كيف ما شفتوا معايا. ان شاء الله السيمانه الجايه نقدر الى عاودت لقيتو غادي نجيب من عندو شي شكل اخر. الصراحه البنات انا غير قلت ندي هادي مع السيمانه الجايه وعاد نشوف يقدر كاع ينقص الثمن. راه بعد مرات كيكون حاط في الاول فاش يلاه تيجيب الحاجه تيحطها بثمن، ولكن مره اخرى تيعاود ينقص منها شويه. المهم خمسة اورو البنات هادي، وجايب شي طباصل البنات فني ندير لهم دواورو اللي بغات الطباصل. صراحه انا ما خديتش منهم، انا عندي الطباصل يعني بزاف وعاد كبار صغار. المهم انا عندي الطباصل ما خديتش صافي. هادي راه زوينه كي قلت لكم، وعجبتني هذيك الطاسه ديالها زاج وكيدخل الفران. هانتوما وعاد البنات تقدروا هذه الطايه ديالها يعني الا خليتو فيها شي حاجه تحتفظوا بها، فهمتوا. هانتوما الطويصه ديالها الغطايه ديال الطاسه. وبصحه والراحه الكبيدات. هانتوما ان شاء الله طبعا يعجبكم الفيديو غنبقى نشارك معكم هاد المشتريات. كي قلت لكم راه ميزه يعني رخيصه البنات هذه. ها هي ولو انا عندي واحد الشكل اخر، ولكن هذه عجبتني يعني جاتني رخيصه. وراه تبارك الله راه كبيره الطاسه ديالها. شوفوا راه الكرطوط كبيره. شوفوا ان شاء الله يعجبكم الفيديو. ما تنساوش من التعليق ديالكم الزوينه اللي كتفرحني. شكرا لكم كاملين، كنبغيكم كنموت عليكم.